يا جماعة رابعة يا سوي جماعتنا احنا الميهاتية. وين رابعة؟ واحد يسوي جماعة واحد يسوي وين رابعة؟ وديد ايوه وين رابعة؟ كله سوا دقيقة يا اخوي انا بكلم التركي. إننا في مجلس القبائل والعشائر السورية بعد انطلاق عملية نبع السلام التي يقودها الجيش التركي والجيش الوطني السوري لتطهير المنطقة من قوى الإرهاب المتمثلة بميليشيات البيدي والبككي المجرمة والمصنف على قائمة الإرهاب، والذي اتخذ من تنظيم داعش الإرهابي ذريعة لدعمه ومساندته من قبل قوى إقليمية ودولية لتنفيذ مشروعه الانفصالي في المنطقة، والذي يشكل تهديدا لوحدة التراب السوري وخطرا مباشرا على الأمن القومي التركي، فضلا عن جرائمه التي ارتكبها ضد المدنيين من مجازر وتهجير وحرق قرى وتجريفها، إضافة إلى فرض التجنيد الإجباري على الأهالي ومصادرة الأملاك العامة والخاصة ونهب مقدرات المنطقة وتغيير مناهج التعليم حسب توجهها الانفصالي. هذا وإننا في مجلس القبائل والعشائر السورية نطالب أهلنا في منطقة شرق الفرات أن يكونوا عونا للجيش التركي والجيش الوطني السوري لتخليصهم من هذه العصابات الإرهابية، وإننا نتطلع من خلال هذه العملية العسكرية إلى إقامة منطقة آمنة خالية من إرهاب البككي ليتسنى عودة المهجرين إلى ديارهم وتنعم المنطقة بالاستقرار ويتشارك جميع مكوناتها بإدارتها. كما يؤكد مجلس القبائل والعشائر السورية أن المستهدف من هذه العملية فقط العصابات الإرهابية المجرمة وعلى رأسها البككي والبيدي، وإن إخوتنا الأكراد هم جزء من النسيج السوري الذي نفتخر به، وإننا نصبو وإياهم إلى عيش مشترك دون تمييز أو استثناء ضمن دولة المواطنة والهوية السورية. مجلس القبائل والعشائر السورية 14 من تشرين الأول سنة 19 و2000. أشكركم. يا الله بسم الله الله أكبر. يا الله بسم الله الله أكبر. يا الله بسم الله الله أكبر. تكبير الله أكبر.